مستحيل. شنو صار بيه؟ ما أعرف. انا ما خلصت هيجي نفس هيجي. ايه، okay. ما لحق ادور على محل نظيف. نتنقل بهم منا منا وين عصارتني تقول عطرة. بسوي ليش محتوى. تقول عطرة اللبس من فوق بيه، اما ذاك من جوا، ال body من جوا حيكون بيه. شوفوا منار تسجل، وأنا قاعدة وساكتة. شو اسمه بيه. هلا منار. من هذول هون ندرس عليها. لا، احنا مو مال يعطونا وجه. احنا بس نصور. اي عافية. شو دفتري؟ شو تسوين؟ صورة. بدنا نمشي، بدنا نروح المطعم. ليش ما اخذت صورة وياي؟ ما ادري. بدنا نريد نروح على food court. طلبنا محاضرة التشريح. لا تسوون مثلنا. ايه. اي، شنو؟ هذا بعيد. اي، شكلنا تورطنا. بس مدلينا يعني بالمضبوط؟ ايه، دائما نمر من يمه. انت متأكدة؟ ايه. يعني ما نتورط؟ لا، ما نتورط. ترى انا هم نمر من عندك اليومية، بس المشي اللي اشوفه بعيد. هذا okay، انا هذا. ما اللي قدامي عودة. لو كنت انا مكتئبة هنا. Yes, it's me. وحتى اكل ما تريد تاكل، تخيلوا. انا كنت انها كلها جوعانة. اللي كنت كل ما اقول انا جوعانة تقول لي انا همين. فاصل اعلاني. Okay، نشوفكم وين احنا هسه. Food court. وياكم دكتورة اسراء ودكتورة اللي بعدهم ما طالبات طب يعني. ايه، انا دكتورة student. Okay. دكتورة منار، نحكي لهم عن نظام جامعتنا. اول شيء هو نظام جامعتنا كورسات. ايه. وشنو الفرق بين الكورسات وال module والفصل؟ الكورسات وال module، بس الكورسات نفس كورسات المدرسة، اللي هو يعني كورس يخلص، يعني كورس أول، كورس ثاني، بيهم mid و final. من يخلص الكورس الأول خلاص، يعني ننقطع وكأنه سنة خلصت يعني، ونبدي كورس ثاني اللي هو جديد، هم بي mid و final. ومواد تختلف عن الكورس ومواد الأول. تختلف، إيه. إيه. هذا كورسات. الفصلي لا، الفصلي تاخذ مواد طول السنة وتمتحن به نهاية السنة. تمتحن بيها نص سنة ونهاية ونهاية السنة. سنة. مثل المدرسة هم. امتحانات شهريات فيها هم اكو. إيه، عارفة، صح. وش اسمه، اما الموديولات، فال module هو كل مادة، مثلا ياخذون مثلا التشريح او ال module مثلا ياخذون عن system. إيه، system. system كامل يحجون، او مثلا الفصل ياخذون module ال digestive system، يعني يخلص module يمكن يمتحنون به وياخذون يعني درجات وخلاص وروح هذه المادة. يعني مو مثل هسه احنا ناخذ مثلا digestive system وبعدين ناخذ respiratory system بال histology، وبعد ناخذ كل سيستمات بعد هواية ونمتحن به ال mid و final. لا، هم عندهم يخلص module اللي هو مثلا module digestive system، خلص بعد ماكو، هو يخلص يعني كل مادة وعندها module ها. بالنسبة لنا احنا طب بابل كورسات، بس طب حمورابي تابع لجامعة تابع بابل. جامعة بابل. نظامهم module. إيه، بس هو الموديولات يعني افضل نظام يعني انا اي، هو كأشوفه. لان كل جامعات العالم تتبع إيه، ال module. يعني نظام ال module يصفي ذهنك ويعني يخليك مركز على فكرة معينه. مثلا احنا. مثلا بال histology ناخذ digestive system، بالفسلجة ماخذين nervous system، يعني كل شوية يعني ناخذ. كل شوية في system. كل شوية في system. اي، و endocrine ومدري شنو. و endocrine، يعني مثلا بس الفسلجة واحدة ال endocrine مرة ومرة ال nervous system، وهذا الشيء يخلينا نخبط. اي، وبس هواي سمعت الناس يقولون انه ال module هو اصعب نظام. يعني من ناحية كثافة المواد، ياخذون أكثر يعني مثلا يحطوا لك module digestive system، ياخذون كل شيء بس ال digestive system بال module يصير أكثر. احنا لا، شوية شوية مقسمين. مو اسهل، بس لين ننوع بالمحاضرات، ولا احنا نفس المادة كلنا ناخذ نفس الشيء. بس أنا بالنسبة لي أشوف إنه أسهل، شو اسمه، أسهل نظام هو الكورسات. إيه، طبعا. ويقولون هو يعني الامتحانات مالته صعبة مال ال module. زين، نجي لنظام جامعتنا، إذا هي أفضل من جامعات بغداد أو بغداد. أسوأ. فصل مو؟ لا، جامعة بغداد، طب بغداد. Module. Module أكيد أحسن من عندنا module. بس شو اسمه من ناحية، حتى من ناحية تطبيقهم بالمستشفى راح يكون بديت الطب اللي هي بيها كيسات أفضل بيها يعني. معدلها أعلى همينة. هي معدلها أعلى، ما عندها أعلى، بس إنه يعني تعليم أحسن من تعليم بابل، مو من ناحية التدريس، بس إنه من ناحية النظام والمستشفى اللي يداومون بها. وحتى أعتقد شو اسمه، يسموهن الخدمات. خدمات، يعني إنه الشاشات وما أدري شنو، هاي الشغلات أحسها أفضل من بابل. Facilities مع الدراسة يعني. اي نعم، كل أهم، يعني هو حسب الدكتور تبقى المادة شنو يدرسها، بس إنه أنا اللي يعجبني فكرة إنه هم يداومون مدينة الطب، يعني تطبيقهم مدينة الطب، مو مثلنا احنا مستشفى specific، يعني احنا الجمهوري ما بيها ال branch ات الهواية اللي تخلي متوسعين بالمعلومات أكثر، ناخذ كيسات أكثر. بس احنا بعدة شو اسمه مستشفيات نطبق. اي okay، حتى ذا، بس يعني مدينة الطب تبقى مدينة الطب. هو اي صح. إيه، يعني غير. Hi. حبيبتي تلعبي. إذا تبيش تسوي قلب ربنا صعب. لك العب او اذا تبيش ما كتبتي، اذا تبيش الا بديت اخليش. وحاجة أحلى منها هذا القوس الحاجة. حاجة، طبعا انا هوقع. لا. شنو هذا يما؟ بس كتبت بيج، ما كتبت بيج الا بديت اخليك. الله. طبعا أنا يعني رسمتها، إيه. يا جماعة غلط، جينا على مطعم مال لا ايه، نحن قاعدين ب20,000. طبعا ما راح نطلع اسم المطعم للخصوصية، يعني مطعم مو مالنا أنا وياك. أنا ما مثقفين المطبخ الغربي. شنو هذا؟ What the hell؟ شنو هذا؟ اكو كبة اسمها كبة. حتى برجر ماكو. خبز بالثوم، شو حبيت الفكرة. ترى الكل يسوي. خبز الثوم هذا غير يصير خبز فرنسي فوق صلصة من ثوم وزبدة وجبن. زيت غير؟ زيتون وهاي الشغلات إيه. شنو هذا؟ شاكرية شاكرية. تعرفين؟ لا، بس لونها ابيض. Okay، شنو هذا؟ شنو هذا؟ اكو بيتزاوات. وانت شو راح تاخذين؟ مي. بس يطلع حتى المي بألف يبغى القدودة. لؤلؤة، هو مو لؤلؤة، بس المفروض يحطونه بقزاز. اوه، اكو موهيتو. بس شنو نطلب خبز هذا مع اني متريقة. طبعا طعم اطلب بس خبز بالثوم. لا لا، تاكلي شيء. شكرا. بس تقولي ما بعرف شنو، تقولي تفشل. اكو ناس كل ما تطلع لهم حبوب يخدروها، يقولون طلعت حبة اليوم وفرحانين عادي. لا، يعني مو فرحانين عادي، بس إنه الموضوع والله عادي، يعني أنا ما يخرب الجمال، اكو شوية. أنا والله. اكو شوية يخرب أكيد، يعني هذا عيب بالبشرة، إنه مو درجة إنه ايع، كل بنية تطلع لها حبوب ايع، لا، يعني عادي، أصلا أغلب البنات الحلوات تطلع عليهم حبوب. حقيقة مقنعة روحي بيها. يعني أنا محلوة؟ لا، أحكي إن البنات الحلوات تطلع لهم حبوب، يعني وايد بنات حلوات تطلع لهم حبوب. عاد شنو تضربوا بناتك تسوي ايع ايع، لا تلعبون ببشرتكم، لا تلعبون بوجوهكم، طبيعي. أنا مستقبلا أصلا لما أتخرج راح أسوي شوية عمليات، تعديلات وعمليات. لا حد يسمع كلام منال. ال mix مال هذا وهذا يحسسني طعم غريب، بس إنه طيب. غدا نفتح قناة مال review ات. بس ناس لا. يبقى ناس. يعني يبقى ناس، ترى تدرين ليش ناس حاطين شيف شيف؟ اي صح، ولا كان هم يعني. صدق يقدمون بحب، يعني مشاعرهم مبينة الأكل. اي صح، تزيين ويتعبون عليه. حتى من الطبين هسه مرتاحة، ما أدري شنو مالتهم، شو اسمه. كلنا نقيم من الكلية ودائما نروح له. لا، حتى الانستغرام انت تابعتهم، شو مراقبين على الانستغرام؟ لا، ما تحكي. يا جماعة، دخلنا بمطعم مالتنا ما مثقفين. انت كل المطاعم الناس كانت تقولون ما مثقفين، ادري شنو احنا مستوانا ذيك القذارة، شو السالفة؟ احنا تحت التحت. وش بابا، احنا medical student، احنا كلنا راقي. شنو؟ بس حولين صح، اي، بس يعني it's okay، still راقي. الشوربة طيبة، شنو رأيك بالشوربة؟ 8 من 10، لأنه ما فيها حرارة. اي صح، أنا 9 من 10، التسعة بس على مود الحرارة. جابونا نفاضة، ايش قصدهم؟ يعني هم طالبات طب وهم بنات ويحطون نفاضة. Still why؟ ايه اخوان، احنا قانون المشاركة، اعطيتها نص من لفتي وطيتني نص من لفتها. ما بعد ما واكل. الاكل طيب، تعالوا هنا، انصح. طيبة. بس جابتها طبعا. شنو؟ شكو شكو، هاي صعبة، صعبت علينا جوانا أنا ومنال. وين مالتي؟ هذا بطل مالتي؟ هلو هلو هلو، ايش بيكم لزقتوا يمنا؟ أو هاي الشاشة الكبيرة. أقول استونا خلصنا محاضرة أنسجة. إيه. باكر عندنا بس محاضرتين. باكر كله عملي. شنو رأيك بالدوام؟ حلو، أصلا أحلى كلية بالعراق، إذا شو اشترينا. انصحنا سحل، انصحنا سحل. يلا طلع. My queen, my princess, will you marry me? Yes, she said yes. Yes. Okay، ال viscera cranium وين متكونه؟ اللي هي يعني وجه هسه قدامكم هذني. يا جماعة. أخيرا مع اللقطة الحاسمة. أخيرا حصلنا locker. أخيرا حصلنا. بعد تعب. حرفيا صرنا 5 أسابيع، كل أسبوع أروح لحق وراه، يعني خامس مرة حرفيا. صرنا من المرحلة الأولى ندور على هاي غير عن locker. المرات اللي ما لقيتها بيهن، يعني بالتقريب ثمان مرات أو تسع مرات أنا راكضة ورا دكتور عصام. طبعا بس اليوم أنت لابسة مستحيل. تنورة. أنت لازم تتخلق بأخلاق نبي، وال patient عادي بكيفه، حتى لو يتخلق بأخلاق ناس زبالة. تعبانة، yes عادي. أهم شيء أنت أخلاقك أخلاق نبي، مهما صار عليك ومهما ضغطت ومهما انجعصت، no، أنت أخلاق نبي لازم. بس للاسف يعني مو كل لان الاطباء شو يطبقوها. اسمه، لان كل شيء راح يجي علينا بالاخير، يعني الحكي. Unfortunately. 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 شوفي شاطرة، قلت شاطرة، شو تريدين اقول؟ Unfortunately صحيحة. فرحانة فرحانة، شوف شوف شكلها. لا، خلينا صراحة ما ادري. Unboxing. نسوي unboxing، بس يطلع حتى مفتاح مو ابي. Tiny tiny حصلتي. فاطمة بين حصلت سلوكة. Tiny tiny. احط واحد لك وواحدة لي. هم؟ وين هو؟ ها، هذا نمشي. 366. شنو 366؟ رقمك. ها. انا سويت عبارة عن نفسي. احنا ما نقدر نسوي على لزجات وكذا. ليش؟ Stickers. ليش ما نقدر؟ لانه برا رطوبة. لا، نسوي له. مضادة للرطوبة نسوي. ايه، خلينا نشوف يا هو مالتنا هذا 366. يا الله. دوكرنا هذا. Oh my God. يلعب النفس. الله، حطي قبل ادري. يلا على باب الله راح نفتح المحل. يا الله. يا الله. صلى على محمد. تشوفوا كويس، صلى على محمد وآل محمد. يا الله، ما توقعت يجي المفتاح، توقعت هذا نفس المكان يعني. هاي. حط في شنطتي. لا لا، كذي بشو السالفة يابا. ايه، مو لهالدرجة عاد. يلا، يعني بعد ما نتحاجى صار عندنا الامكان، صرنا من قامات الكلية. انطيني شو اسمه، انطيني هذا شو يسمونه؟ المفتاح؟ طش نسخة؟ ايه، انطيني مفتاح. راح نسوي accent test. اسمع حبيب قلبي. يلا. يقول لك College of Medicine، University of Babylon College mission. The College of Medicine، University of Babylon aspire is it to be one of the best ranking. Ranking college in Iraq with a distinct standing excellence in education and scientific research. ايه، الثاني: College of Medicine strives to improve healthcare and are committed to graduate safe, competent doctors with lifelong learners and have a good knowledge of their duties and rights from the first day of graduation so they can continue their careers without problems. زين، ليش problems؟ ايش قاطعين؟ ما أدري. ايش قد فارغة بعد. كافي. Yes mister دكتور اسراء، مع السلامة. مع السلامة، لا مو مع السلامة. دمتم. Goodbye. Goodbye. Goodbye، بس ما نعرف انجليزي. Farewell. نحضر ورشة مال الأكاديمية، احنا أصلا ما مسجلين بيها. هاي زهراء، هاي منار. هذا الكئيب. منار لو أرادت تدق بيها دقة ناقصة، بس الحمد لله، الحمد لله لزقنا. الله ولا خير. فحظ. طلعتني من دين الاسلام. حرفيا حظل أتذكرها طول حياتي، ما راح أنساها. تحاول وين ما هي وتموتون اثنيناتكم، ايش قد ما ضحايا اثنين. طبعا أخيرا تعلمت أسوي CPR، بس شكل إيدي راح تتكسر. ما أقوم وحدي. هو ده يشتغل اصلا، رايح اليمين زايد، اي هنا. منو بعد ما جرب؟ هنا جرب. أخذنا شهادة تقديرية أخيرا. شو شعورك؟ إيه، جينا للمنتجع ده مفتاح. وين؟ ايه. بس يطردونا طبعا. هذولاك. العمار راح يطردونا. السما اليوم صدق حلوة، شوفي. لأن اليوم جمعة واحنا مطالبين بالجمعة على الورشة، المفروض ان نقعد في الحديقة ونأكل السمك. اخ، نروح على الكورنيش. لا، بالبيت بالحديقة يم النخلات. نلعب نلعب نلعب، بس انا ما المشاهدين، أول مرة تحقق حلم حياتي، أدخل مدينة ألعاب فارغة، بس شنو؟ الشمس. زين، خلينا نروح على هاي المراجيح، هاي المراجيح. ايش بيك؟ ايش بيك المراجيح؟ اه، مراجيح، اي مراجيح. ها، حلوه. Please don't be in love with someone else. Please don't have someone on you. طبعا بس أنا ومنار boys، هي ال female الوحيدة بيناتنا. إيه.